أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا قال بل ألقوا قال بل ألقوا قال بل ألقوا فإذا هبالهم وعصيهم يخجل إليه من سحرهم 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 أنها تسعى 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 فأوجس في نفسه خيفة موسى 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 قلنا لا تخف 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 إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى إنك أنت الأعلى قلنا لا تخف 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 إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر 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 إنما صنعوا كيد ساحر
إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى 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 فألقي السحرة سجدا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال ألقوا قال ألقوا قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس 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 واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق فوقع الحق حق غلب غيا وبطل ما كانوا يعملون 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 فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين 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 فغلبوا
ولوا هنالك وانقلبوا ساغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا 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 ولا يفلح الساحرون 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 ولا يفلح الساحرون. اللهم حرك السحر في الدماغ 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 اللهم أبطل كل سحر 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 في الدماغ اللهم فك كل عقدة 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 في الجسد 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 اللهم فك كل عقدة في الجسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن كل عين أو حاسد. الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك. بسم الله أرقيك واسم الله يشفيك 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 واسم الله يشفيك
يشفيك واسم الله يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن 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 يشفيك.